Hello guys, how are you doing? Hope you're all doing well while watching this video. سلام، مرحبا بكم كاع متابعين الاعزاء، j'espère كاع راكم ملاح وانتم تشوفوا هذه la vidéo. الحمد لله لاباس. كما تشوفوا، شوفوا la poubelle راهم يوجدوا فيها، l'essentiel ديروا روحكم ما شفتوش. راني اليوم خرجت وقلت نديكم في تحويسه خفيفة في شوارع نيو جيرسي. Bien sûr وليدي هاوليك راهو معايا، راني نطبع فيه. واش نقول لكم جماعة، j'espère راكم كاع ملاح، j'espère راكم باحسن حال. كما راكم تشوفوا، خرجت نتمشى شوية parce que عندي واحد الشغالات خفاف، عندي واحد الشغل خفيف، خرجت باش نفريه وقلت ندير لكم هكا فيديو خفيف باش تشوفوا شوارع نيو جيرسي. شوفوا، حبيت نقول لكم هذا البولفار ولا هذا street ولا هذا تاع الهنوده، كنت وريت لكم واحد الخطرة في ال live، قلت لكم هذا البولفار فيه غير الحوان تاع الهنوده، تاع الماكلة، تاع اللبسه، تاع الذهب، تاع وشنو، تاع الحفافات، تاع كلش. شوفوا كيما هنا par exemple هذا، شوفوا هذا تاع ماكله. شوفوا هما مشهورين بالبرياني هذاك، ذاك الرز نتاعهم وكلش. انا عجبني هذا street بزاف. شوفوا اليوم راهو فارغ، استنى نوريكم شي هكا. اليوم راهو فارغ. شوفوا هو généralement بالحد يكون معمر، على بالكم بالحد، grave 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 معمر، تلقاوهم كاع الهنوده يدوروا هنايا. شغل bien على بالكم هنا في نيو جيرسي ويعني في الماريكان en général كاين بزاف الجالية اللي اسمها الجالية الهندية. انا عباك كي نجي بالحد منا واش هذاك الغاشي يعجبوني، تلقاوهم يديروا ال shopping في ال groceries نتاعهم. شوفوا هذا جاكاديش فرشان، باش هذا واش يدير، هذا كيف كيف تاع الماكلة. شوفوا sweets and much more، namkeens، hot snacks، sweets and much more. ما باش وشنو هادو delicious namkeens and sweets. هذه بالك تكون اكلتهم التقليدية. هاي ليك باني بوري، هاي ليك open. كما قلت لكم نهار الحد يكون فيه واحد الغاشي ما تيماجينيوش. هذا شوفوا هذا واش يبيع، هذا يبيع ال diamant. ايا نضربو طلع ال diamant، شوفوا شنو نشوفوا، نضربو طلع ال diamant. شوفوا ال diamant mais شغل ماشي ذهب ولا شغل هكا تحف اثرية، ما باليش باش واش كاين داخل، ما راهش يبان مليح. l'essentiel شوفوا، وهما ثاني تيك مشهورين بالذهب تاعهم، عندهم هنا بزاف حوانت تاع ذهب. كما قلت لكم راهي الحالة شوية فارغة من نهار الحد، يعني ال week-end نهار ما يخدموش، واحد الغاشي كيما يقول لك كحل شغل. دائما كي نجز منا ونشوفهم هكذاك وياكلوا في les restaurants تاعهم، ياكلوا في les restaurants تاعهم ويشروا في المحلات نتاعهم هكا، والجاليه هكا معمره. ولا نقول يخا حنا علاش ما عندناش هكا جالية جزائرية هكا زعما بولفار؟ يا سيدي ماشي بولفار، غير شوية حوانت هكا لينا، وما على باليش شنايا نتلاقاو فيهم، نشرو فيهم، نلقاو الحوايج، نلقاو السلعة تاع بلادنا مثلا. شوفوا هذا كيما راكم تشوفوا، استنى ندور لكم هكا. سمحوا لي ولا راهي بوجي شوية الفيديو parce que راني بلا poussette على بالكم. شوفوا من هيك كامل يبدا البولفار ويروح حتى المازال. دوك نزيد نوريكم. شوفوا هادو الديكورات نتاعهم، راكم تشوفوا اللي تفرج على بالي تحبوا بزاف تفرجوا les films تاعهم. تشوفوا هادو الورود هادو اللي يلبسوهم اللي ديكوريو بهم في ديورهم. شوف من هيك ما نقدرش نقطع الطريق. شوفوا لهيك واش كاين، exquisite Indian cuisine. شفتو هنا presque كاع هذيك كافيتيريا اللي هيك كاين اللي يبيع الذهب هنايا. هاي لك هذا honest Indian vegetarian. شفتو يعني انا نقول يعني كيفاش لحقوا يعني داروا هادو الحوايج. هاوليك حاطين المينيو نتاعهم closed، مازال ما فتحوش، sorry we are closed. شغل كيفاش لحقوا يديروا هادو الحوايج كامل يعني. هاوليك هذا ثاني 100% pure vegetarian. هاوليك دافادوزا وتابام، ما باليش. دوسا، ماكلات نتاع الهنوده، vada. يعني ça fait plaisir هكا، ما يحسوش روحهم كاع برانيين، يحبوا ياكلوا حاجة يلقاوها، يحبوا يشروا حاجة يلقاوها. شغل حاجة بزاف هايله. هذا ما باش مغلوق. كاين même هذا زعما اللي يبيعوا الحوايج تاع الهنوده. هذا ماشي هذا يبيع حوايج و je pense خياط ولا خياطه. هم الداخل يبانوا الحوايج، même اللبسه تاعهم سما كاينه. It's a pleasure، والله it's a pleasure. ودائما كما قلت لكم نقول يعني احنا علاش ما عندناش هذا الشيء في هنا في الامريكان؟ ما نقولوش ما كاش الجالية الجزائريه، كاينه الجالية الجزائرية ومعمره في نيوجيرسي، mais لحد الان يعني ما قدروا يديروا والو. يعني même الحوانت اللي فتحوهم ماشي حاجة كبيره، فتحوا quelques حوانت في معليش هنايا في نيويورك، بروكلين ولا في منهاتن ولا، mais حاجة بزاف بزاف خفيفه. راني نسيي نمشي غير بالعقل باش ما يخرج لكمش الفيديو يتحرك. على بالي كي نعود نصور وانا بلا poussette يتحرك. L'essentiel انا هذا الشارع نحب ندوز منه، surtout كي يكون فيه هذاك ال mouvement كما قلت لكم. هامليك كاين كلش، كاين الماكله، كاين حوانت spécial، تاع حوانت spécial وين يبيعوا زعما غير القضية نتاعهم، groceries، كاع المواد الغذائية نتاعهم وكلش. هاوليك وعندهم ثاني ديك الحوانت تاع الذهب. جماعة اللي سقساوني على الذهب، على بالي دوكا يشوفوا يقولوا لي لحقتي للذهب وما سقسيتيناش. ولا غير سقسيت خطره وحده تبيع في المحل، قالت لي ما فهمتش la question تاعي، قالت لي حنا ما نبيعوش هكا والله اعلم. نزيد نسقسيكم جهة واحدة اخرى. هاوليك هادو كاع jewelry، كاع مجوهرات. وهنا شوفوا هاوليك هنا كيف كيف وين يبيعوا ديم fashion، راهم دايرين ال sale، اللي يحب يشري les saris والحوايج تاع الهنوده. هاوليك هذا المحل فيه، هاوليك فيه غير اللبسه تاع الهنوده. نشوفوا هكا وشنو دين fashion، يعني حاجة مليحه. Même كاين ثاني، كاين واحد الحوانت تاع، كاين ثاني حوانت تاع les Chinois وين يبيعوا المحلات هكا ال groceries نتاعهم. شوفوا كيما هذا واسمو هذا grocery، هنا تلقاو الفرينة تاعهم، تلقاو داك الروز نتاعهم، ما هما يطيبوا بزاف الروز، تلقاو كاع المواد الغذائيه، يعني المواد الغذائية نتاعنا en général ونتاعهم يعني بالخصوص. هنا زعما داروا لهم باش ياكلوا برا. Voilà، ريحوا معايا ونزيدو نكملوا التحويسه. جماعة منا تبدا المنطقة الاستراتيجيه، نبداو نقربوا ال Journal Square، يعني يبدا ال mouvement، يبدا الحس، يبدا الغاشي، يبداو طوموبيلات، les bus. شوفوا انايا من جيت كما كنت نوريكم، هاليك جيت منا، هذا هو البولفار تاع الهنوده، وطلعت هكا هكا تلحقوا لهنا. شوفوا تلقاو هذه ال church الكبيرة الكبيرة الكبيرة، والهيكا ها وليك Dollar Tree. شوفوا شحال كبير هذاك المحل اللي يبيع كلشي ب 1 دولار. وهاوليك هذا لاك تشوفوا فيه Z Mart supermarket، هذا كيف كيف هذا تاع الهنوده، يبيعوا فيه كاع القضية تاع الهنوده. ديك خطره دخلت فيه، على بالكم دخلت باش نشري سميد، ما لقيتش سميد مليحه، دخلت قلت واقل فيه سميد، استناو يجوز هذا يدير الحس. على بالكم لقيت واحد الخرابش نتاعهم، على كيما يقول لك كل حاجة تجي في بالك تاعهم تلقاها هنايا. حرت ما عرفتش كاع وشنو دوك الحوايج، واحد les farines spéciales، واحد les produits spéciales، واحد وسموهم هذوك les épices، واحد النوع تاع الفارينه، عبالكم ما تيماجينيوش. L'essentiel كما قلت لكم هاوليك Dollar Tree، هذاك ال market تاع الهنوده. من بعد انايا bon تحبوا تكملوا منا تروحوا لل downtown، تروحوا downtown جيرزي سيتي. انا ما نروح منا. هاوليك شوفوا هنايا غير بال avenue street، هنا عندك Newark Avenue، هنا عندك Jefferson Kennedy Boulevard. احنا نروحوا منا. هاوليك Journal Square، دوك نوري لكم parce que دوك نقرب ليه. كما قلت لكم جيرزي سيتي هايلة، انا عجبتني parce que فيها التنوع الثقافي، التنوع الديني، فيه الجالية العربية، فيها الوسموم، فيها هذيك، فيها الجوامع، فيها كاع واش تحبوا يعني. والهنود على بالكم باينين، غير تشوفوا في وجوههم تعرفوا بلي هنوده. ويعجبكم الحوانت لداخل تلقاو اللي يخدموا فيهم Indians يعني هنوده. ها مازالهم دايرين، مازالهم الناس، صبروا تشوفوا برك. إب. وهنايا كيف كيف هذا، شوفوا هذا واسمو ابنا بازار Cash and Carry. هذا ثاني تيك بازار تاع الهنوده، والله jamais دخلت له، ما على باليش، بالك من بعد الا كفاني الوقت ندخل نوريكم من الداخل. هاوليك شوفوا شحال كبير فيه، باين فيه كاع السلعة تاعنا وتاع الهنوده. المشكلة انا وليدي كي ندخلو لداخل يبدا يعيط يتقلق. شوفوا الحال كيفاش راه، راهم موريين يطيح الشتا، طيح الشتا يعني. J'espère bien ما نطيحش دوكا ندخل للدار وتطيح. شوفوا هاوليك هذو اللي يقولوا لهم Journal Square. Voilà شوفوا الحنة نتاعهم، يخدموا مشهورين بالحنه، وهذوك les produits اللي يطولوا الشعر. كنت نقول لكم les produits اللي يطولوا الشعر هم معروفين بهذا الشيء. Voilà هكا كل ما تمشوا، هذه الطريق مفتوحة ندوزو، كل ما تمشوا تقربوا Journal Square. كما قلت لكم هذه المنطقة استراتيجية parce que c'est le centre-ville تاع centre-ville، يعني البيس قدامك، ال train قدامك، الحوانت قدامك، les banques قدامك، les médecins، كلشي قدامك. C'est pour ça تلقاوها ماشي شوية غالية، تلقاوها غالية يعني. الديور هنايا ال côté هذا، شوفوا نحبس نوريكم ال côté هذا، كاع الديور غاليين، الكرا بزاف بزاف غالي، عباكم ولا غير ستوديو ما يسواش كامل يعني. ما كاش كاع وين تبوجيو، تلقاوه معباش انايا ب 1500 1600 يعني كي والو. الكرا هنايا بزاف بزاف غالي. وشنو مليحة اللي يسكن هنا parce que كل حاجة قدامك، يعني ما تسحق ni طونوبيل ni والو، تخرج تقضي شغالاتك، تروح عليك Journal Square Plaza 1 City of Jersey City CarePoint Health. هذا وشنو Journal Square Dental، هذا c'est un centre تاع شغل، centre تاع les dents، dental هاوليك Dental Group. خلينا منه هنايا يعني بين قوسين هنايا الوسمون باش تروح لل dentiste، باش تنحي سنتك ولا باش تخدمها ولا بزاف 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 غالي الشيء. L'essentiel هاوليك Loews Theater، وراه Loews Theater، Hudson County Community College. كي نكملوا هكا نلحقوا لل college، كاين واحد ال college اسمه Hudson Community College، يقري بزاف حوايج. هاليك Journal Square Apartments. Alors là هادو ال appartements شكون يكريهم وشكون. هاليك Journal Square 2 underground parking. وهنا عندكم la banque Chase، شوفوا la banque Chase شحال كبيرة، يعني la banque هذه معروفة Chase Bank. انا ما عنديش يعني Chase، انا عندي Bank of America، mais كاينين بزاف الغاشي اللي دايرينها مليحة. Mais انا à chaque fois راني نخرج لشوارع نيو جيرسي نلقاهم فارغين، ما على باليش علاه، باش est-ce que الناس خدامه ولا راقده ولا ما تخدمش ولا الله اعلم. L'essentiel كي نكملوا قبل نخرجوا في ال PATH، نخرجوا في محطة ال train، ونخرجوا ثاني في محطة الحافلات. L'essentiel ريحوا معايا باش نكملوا هذه التحويسه ونوريكم يعني واش نقدر نوريكم. OK voilà جماعة، هاولك قربت لكم شوية من هذه العمارة اللي يقولوا ليها Journal Square. Mais المشكل مازال ما كملوهاش كامل، لو كان درنا لهيه. تلقاهم مازالهم يديروا les travaux. شوفوا قد منها، شوفوها في الليل تكون كاع شاعله بضواوي. وشوفوا هنايا كتدخلوا منا عندكم ال PATH، محطة القطار، وهنايا juste à côté عندكم محطة واسمو الحافلات. هذه kind of big bus station، تلقاو بزاف les lignes وين تروحوا، شغل نقطة الانطلاق تاعهم منا ونقطة كما يقولك الوصول تاعهم منا، يعني يرفدوا منا ويحطوه منا. هاوليك فيها platform A، platform B، platform C، platform D. Voilà، هذه هي. شوفوها مليك les bus مقاريين، نتوما تدخلوا داخل تسناو. هذه هي. كما قلت لكم انا جبتكم هنا parce que عندي واحد الشغل منا، donc نفري الشغل نتاعي يا جماعه، après نكمل لكم التحويسه هذه الصغيره. C'est bon، انا كملت شغلي وخرجت. نكمل الجولة نتاعنا هكا شوية في نيو جيرسي. هاوليك شوفوا les taxis، كاين les taxis، تحبوا تدو تاكسي، كاين البوس، كاين الترام، كاين المترو، كاين كلش. هذه الحاجة يعني المليحه في نيو جيرسي. هنا عندكم وين جاية محطة واسمو ال PATH station، محطة واسمو محطة القطار. منا تروحوا وين حبيتوا، تروحوا نيويورك، تروحوا نيويورك، تروحوا الهوبوكن. عليك Journal Square Transportation Center، PATH Plaza. هاملك شوفوا les taxis، mais les taxis على بالكم شوية غاليين، mais اللي يكون محتاج هكا زعما يكون en panne ولا مزروب و obligé عليه يروح، لازم يروح. وهذو العلامات والله ما على بالي نتاعهم كامل تاع الامريكان، وهذوك ما بالش لا تاع نيو جيرسي ولا تاع واش. شوفوا راهم شاعلين الضواوي tellement ظلمه شي الحال. كما قلت لكم الحال مغيم اليوم، déjà راهم دايرين بدا الشتا. هاوليك هيكا C.H. Martin، هذا يبيع الحوايج بواحد السومه يعني بزاف رخيصه، mais ما نكذبش عليكم ما عجبتنيش la qualité، يعني la qualité شوية عيانه، شي كيما هذوك الحوانت تاع la marque. شوفوا هذوك التشيرت شحال كبيرة. وشوفوا هنايا تلقاو غير ال homeless قاعدين. انا des fois نخاف ندوز منا. شوفوا تلقاوهم مساكن دايرين كاع القش تاعهم هكا كيما هذه ومريحين، surtout الهيكا. شوفوا هذوك الجماعة اللي راهم الهيكا، و bien sûr هاكا شوفوا هادو كاع كحالش des blacks راهم مجمعين هيكا. هادو c'est des homeless كيما قلت لكم، يباتوا برا، تلقاهم يباتوا هنايا في ال PATH. مالا هاوليك منا تطلعوا تدخلوا لل PATH. انا نروح منا. شوفوا هذا هاوليك voilà PATH to Newark. هاوليك هنا ندير لك الوقت نتاعو dans 6 minutes يروح. PATH to 33 Street هذه وين تروح لمنهاتن، و PATH to World Trade Center وين تروح ل Exchange Place وكلش 12 minutes. سما بلا ما تدخلوا لداخل، قبل ما تدخلوا لداخل على بالكم الاوقات تاع ال train وقتاش يروح. وهنا عندكم bien sûr وين تاكلوا، وهنايا عندكم وين تشرو، عندكم كلش. يعني هذا البولفار كاع هايل، فيه حتى الحوانت تاع العرب، حوانت تاع الحلال. L'essentiel خليكم معايا وزيدوا تكتشفوا شوية الحالة. Mais ال homeless هنايا راهم دايرين حاله، surtout في البقعة هذه بالضبط. هاليك Journal Square، هاليك هنا عندكم la banque. كما قلت لكم الحاجة المليحه في نيو جيرسي، في جيرسي سيتي، وفي البلاصة هذه راني فيها، c'est que كاين بزاف محلات تاع الحلال، يعني وين تشري ال poulet، اللحم، ما باش انا ال viande hachée، الحاجة اللي حبيتو. كاين même des اسمهم des restaurants اللي يبيعوا ماكله حلال، يعني تاع سواره، تاع مصريين، تاع فلسطينيين. كاين مكتب، كاين même اسمه مكتب تاع محاماة، هكا زعما قضايا تاع ما باش هنايا فيزا خطوبه،. ولا يكون عندك شي problème هكا تاع les papiers، كاين بزاف حوايج. والحاجة المليحه كامل كامل هي انه كاينين الجوامع هنايا. bon، انا راني شايفه زوج، الاول هو هذا، كنت سبق وريته لكم، نحبس هكا باش تشوفوا، واسمه مسجد السلام. ما هو صغير يعني ماشي بزاف، mais quand même حاجة مليحة le fait اللي هكا تكوني في بلاد اوروبية و surtout بلاد كيما الماريكان وتشوفي جامع، يعني كما يقول لك حاجة بزاف بزاف هايله. يعني هنا في امريكا انا على حسب واش شفت زعما هنا وين راني كاين تنوع الديني normal. شوفوا راكم شوفوا en face راهي church كنيسه، و juste قدامها كاين جامع. يعني كما يقول لك هذا ان دل على شيء يدل على احترام الديانات و normal، كيما كاين جامع ويحترموه كيما كاينه كنيسة ونحترموها، يعني كل واحد يحترم دين الاخر. هاوليك باش نقرب لكم، هاوليك par exemple هذاك falafel station، هذاك تاع المحاماة راهم الجهة اللي من هيك، يعني vraiment حاجة مليحه. وهنا اللي يحب يجي يشري، شوفوا mais هنايا غير الماركه، هذا الحانوت فيه اسمه Magic Sneakers، mais يبيع بزاف بزاف غالي natural. donc كيما راكم تشوفوا عندكم pharmacie، عندكم les salons، Jefferson Kennedy، Jefferson Kennedy pharmacy، Venus salon، smoke shop، عندكم كلش، عندكم تاع التليفون. وهذا شوفوا شحال هايل، هذا يبيع غير الخضرة والفاكهه. شوفوا اسمه Mira Farmers Market. malheureusement ما عنديش الوقت باش ندخل نوريه لكم، mais بزاف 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 شباب فيه هذا شغل. شوفوا هاليك organic bag pineapple، واسمها l'ananas 2 dollars اليوم. l'essentiel هذه شغل فيها غير الفاكهة والخضره حاله، زعما بلا ما تروحوا لهذاك الحانوت مخلط كلش وتشرو منه، تروحوا direct لهذيك البلاصة وتشرو منها كلش. هذه هي يعني باختصار الدورة هكا خفيف ظريف كما يقول لك. من هيك عندكم محلات تليفونات، عندكم salon de coiffure كما قلت لكم، عندكم même اللي يبيعوا الذهب، عندكم T-Mobile، عندكم هنايا ثاني تيك هذا شوفوا شحال هايل، هذا اسمه Salad Market، هذا كيف كيف يبيع اللحم حلال، ال poulet، ال viande hachée. والهيك en face عند ال church، يعني ما فهمتش نجوزكم منا، كاين un petit marché واحد الغاشي هكا حاطين طوابل ويبيعوا، mais يبيعوا هكا des ceintures، بونيات هكا مع الشطا، les châles، هكا حوايج. et voilà جماعة، هاوليك جامع واحد اخر، هذا راه قريب لداري. شوفوا غير ما bon، هو التوحيد، مركز التوحيد ولا التوحيد Islamic Center، شغل مركز بالك يعلموا فيه القران و même temps جامع. شوفوا شحال هايل. donc كاين هنايا واحد دوك نوريه لكم، اصبروا تشوفوا، je pense عاودوا له. شوفوا هذوك الجماعة اللي هكا هذا خرجوا من الجامع parce que راهي 1:30. هاوليك مركز التوحيد الاسلامي كان واقع ما باش واش كان غير هكا صغير وعاودوا بناوه على شكل جامع. شوفوا مازال واقع ما فتحوش، ما على بالي لا فتحوه ولا ما فتحوش، mais بزاف هايل. هذا ولا كتب ربي في رمضان اكيد اكيد راح يديروا فيه الاذان وباذن الله نسمعوه، parce que راه قريب للدار كما قلت لكم. كان هنايا هاوليك après بناو يعني جامع كبير، هامليك كاع خرجوا هادو بالصلايات كانوا يصلوا بالك الظهر، هاي 1:30. جماعة الخير انا خلاص راني قبل نلحق لداري، حبيت يعني درت لكم جولة خفيفة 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 بزاف في جيرزي سيتي من جهة Times Square وهكا. هادو الجوايه يعني أنا نروح ليهم بزاف هكا، عطيت لكم فكرة هكا باش جميع الناس اللي راهم هكا حايرين يروحوا ولا الا حبوا يجوا هنايا نيو جيرزي مرحبا بهم، ننصحكم بها جيرزي سيتي ولا الهيله، يعني ما حش تندموا عليها. جماعة الخير انا نخليكم، j'espère bien تكون عجبتكم التحويشه. الا عندكم اي سؤال اكيد خلوه لي. الا عندكم اي فكرة تاع على كاش sujet ولا. شوفوا، لا لا، راح يصلوا هنايا. شوفوا، راهم يديروا لهم test تاع السخانه باش يدخلوا يصلوا، راح يصلوا برا. إيه، عبالكم نسيت نسيت، يخا عقلي وين راه. استنى ندوز منا، من بعد نحكي لكم باش تشوفوا بلي في البلاد هذه والله غير تنساو روحكم. نسيت بلي اليوم الجمعة وراح يصلوا صلاة الجمعه. يخ خ على بالكم، قسما بالله في البلاد هذه ما تعرف لا راك السبت لا راك الحد لا راك الجمعه. ماشي كما في الجزائر، الجمعة راهي باينه. ايه صح، راح نصلوا صلاه، راح يصلوا صلاة الجمعه. ما مش يصلوا في هذاك الجديد، مازال ما فتحوش. شفتو كانوا دايرين la chaîne باش يدخلوا لهذا الصغير، وداروا لهم هذاك ال test تاع الحمى على جال الفيروس. جمعه مقبولة ان شاء الله، ان شاء الله علينا وعليكم. جماعة الخير، نخليكم، نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم التحويسه. كما قلت لكم، خلوا لي اسئلتكم، اقتراحاتكم، تعليقاتكم اللي حبيتوا. تهلاو في روحكم بزاف، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر عن قريب. الى اللقاء، الى اللقاء، الى اللقاء.